الرحمن الرحيم. درر من كلمات أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: بحسب المرء من الكذب أن يحدث بكل ما سمع. بحسب المرء من الكذب أن يحدث بكل ما سمع. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: من كثر كلامه كثر سقطه. من كثر كلامه كثر سقطه. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: إن مما يصفي لك ود أخيك أن تبدأه بالسلام إذا لقيته، وأن تدعوه بأحب الأسماء إليه، وأن توسع له في المجلس. إن مما يصفي لك ود أخيك أن تبدأه بالسلام إذا لقيته، وأن تدعوه بأحب الأسماء إليه، وأن توسع له في المجلس. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: بين العبد ورزقه حجاب، إذا رضي وقنع أتاه الرزق، وإن اقتحم وهتك الحجاب لم يزد فوق رزقه. بين العبد ورزقه حجاب، إذا رضي وقنع أتاه الرزق، وإن اقتحم وهتك الحجاب لم يزد فوق رزقه. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: ويل لمن كانت الدنيا همه والخطايا عمله، كيف يقدم غدا؟ بقدر ما تحرثون تحصدون. ويل لمن كانت الدنيا همه والخطايا عمله، كيف يقدم غدا؟ بقدر ما تحرثون تحصدون. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: لا يقعد أحدكم عن طلب الرزق ويقول اللهم ارزقني، فقد علمتم أن السماء لا تمطر ذهبا ولا فضة. لا يقعد أحدكم عن طلب الرزق ويقول اللهم ارزقني، فقد علمتم أن السماء لا تمطر ذهبا ولا فضة. سمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه رجلا يثني على رجل، فقال له: أسافرت معه؟ قال: لا. قال: أخالطته؟ قال: لا. قال: والله الذي لا إله غيره ما تعرفه. سمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه رجلا يثني على رجل، فقال له: أسافرت معه؟ قال: لا. قال: أخالطته؟ قال: لا. قال: والله الذي لا إله غيره ما تعرفه. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: من كتم سره كان الخيار بيده، ومن عرض نفسه للتهمة فلا يلومن من أساء الظن به. من كتم سره كان الخيار بيده، ومن عرض نفسه للتهمة فلا يلومن من أساء الظن به. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: عليك بإخوان الصدق فعش في أكنافهم، فإنهم زين في الرخاء وعدة في البلاء. عليك بإخوان الصدق فعش في أكنافهم، فإنهم زين في الرخاء وعدة في البلاء. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: لا تجد المؤمن كذابا. لا تجد المؤمن كذابا. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: إن الخير كله في الرضا. إن الخير كله في الرضا، فإن استطعت أن ترضى وإلا فاصبر. إن الخير كله في الرضا، فإن استطعت أن ترضى وإلا فاصبر. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: تعلموا من الشعر ما يكون لكم حكما ويدلكم على مكارم الأخلاق. تعلموا من الشعر ما يكون لكم حكما ويدلكم على مكارم الأخلاق.
ويقول: إذا رأيت الرجل يضيع من الصلاة فهو والله لغيرها أشد تضييعا. إذا رأيت الرجل يضيع من الصلاة فهو والله لغيرها أشد تضييعا. كتب عمر بن الخطاب رضي الله عنه إلى أهل الأمصار: علموا أولادكم العوم والفروسية ورووهم ما صار من المثل وما حسن من الشعر. علموا أولادكم العوم والفروسية ورووهم ما صار من المثل وما حسن من الشعر. وقال رضي الله عنه: أصل الرجل عقله وحسبه دينه ومروءته خلقه. أصل الرجل عقله وحسبه دينه ومروءته خلقه. وقال رضي الله عنه: وجدنا خير عيشنا بالصبر. وجدنا خير عيشنا بالصبر. وقال رضي الله عنه: جالس التوابين فإنهم أرق أفئدة. جالس التوابين فإنهم أرق أفئدة. وقال عمر رضي الله عنه: العاجز من عجز عن سياسة نفسه. العاجز من عجز عن سياسة نفسه. وقال رضي الله عنه: لا يكن حبك كلفا ولا بغضك تلفا. لا يكن حبك كلفا ولا بغضك تلفا. وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: من كثر ضحكه قلت هيبته. من كثر ضحكه قلت هيبته. وقال رضي الله عنه: لا يحل لامرئ مسلم سمع من أخيه كلمة أن يظن بها سوءا وهو يجد لها في شيء من الخير مخرجا. لا يحل لامرئ مسلم سمع من أخيه كلمة أن يظن بها سوءا وهو يجد لها في شيء من الخير مخرجا. وقال رضي الله عنه: إن مما يصفي لك ود أخيك أن تبدأه بالسلام إذا لقيته وأن تدعوه بأحب الأسماء إليه وأن توسع له في المجلس. وقال رضي الله عنه: بالورع عما حرم الله يقبل الله الدعاء والتسبيح. بالورع عما حرم الله يقبل الله الدعاء والتسبيح. وقال رضي الله عنه: لا تعتمد على خلق رجل حتى تجربه عند الغضب. لا تعتمد على خلق رجل حتى تجربه عند الغضب. وقال رضي الله عنه: علموا أولادكم الرماية والسباحة وركوب الخيل. علموا أولادكم الرماية والسباحة وركوب الخيل. وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: إن الأعمال تباهت فقالت الصدقة أنا أفضلكن. إن الأعمال تباهت فقالت الصدقة أنا أفضلكن. وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: إياكم والبطنة فإنها ثقل في الحياة ونتن في الممات. والبطنة أي السمنة. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: إياكم والبطنة فإنها ثقل في الحياة ونتن في الممات. وقال رضي الله عنه: جالس التوابين فإنهم أرق أفئدة. جالس التوابين فإنهم أرق أفئدة. وقال رضي الله عنه: تفقهوا قبل أن تسودوا. تفقهوا قبل أن تسودوا.
وقال عمر رضي الله عنه: تعلموا العلم وتعلموا السكينة والوقار. تعلموا العلم وتعلموا السكينة والوقار. وإلى مجموعة أخرى من أفضل الكلمات للصحابة والتابعين وللعلماء وللمشاهير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.